سليمة. أهلا وسهلا، مرحبا بيك. عايشك لاباس؟ لاباس الحمد لله. أتمنى روح جلال بحري، شاعر غنائي من توزر من جريد. مرحبا بأهلي الجنوب. أهلا وسهلا. نكتب في الشعر عندي قرابة 45 سنة. خلينا مؤسسة تونسية لحماية حقوق المؤلفين من 2008. سمعنا. ايش تحبي تسمع؟ تحبي تسمع اي حاجة؟ الشعر الغنائي بالحق. اي علاش بالحق؟ بالحق. اي الشعر الغنائي بالحق، مش الشعر الغنائي. اي سمعنا. وهو كذلك عندي واحدة نقول فيها لا اله الا الله محمد رسول الله. ألبستني ثوب عيش، ألبستني ثوب عيش لم يكن لي بثيابي، كان رجسا لا نعيما، لا نعيما يا صحابي. ألبستني ثوب عيش لم يكن لي بثيابي، بلهاء هي وحمقى، حمقى حمقى جاهلا علم الأداب. ألبستني ثوب عيش لم يكن لي بثيابي، سوف ألقي الثوب عني وأعود لمداري، لدياري، للروابي، للرحاب، للرحاب. ألبستني ثوب عيش لم يكن لي بثيابي. ثم عندي ما شاء الله من كتابات، واحدة أخرى نقول فيها صحح الدرس الغلط، أنا أحيا لأعيش لا لأن أحيا فقط، لي رؤايا في الحياة، لي رؤاي. صحح الدرس الغلط، أنا أحيا لأعيش لا لأن أحيا فقط. أنا من أهل الجنوب، أنا مني لا هروب، لا هروب، لا هروب. أنا بحر أنت شط، صحح الدرس الغلط، لا حروب لا قتال، لا جنوب لا شمال، لا حديث لا جدال، ثمة رأي وسط، صحح الدرس الغلط. يعطيك الصحة، ربي يبارك فيك. وعندي جديد، ماهوش جديد على توزر نعرفه، بلاد أبو القاسم الشابي. أبو القاسم الشابي، أبو القاسم الشابي. نقول زادها، نقول لاخر دقيقة في عمري، لاخر نهار في حياتي، تبكي رفيقة عمري يميمتي وليداتي. لاخر دقيقة ليا في دنيتي هذية، تبكي العزيزة عليا والغالية يا مراتي. لاخر دقيقة في عمري، لاخر نهار في حياتي. إيه ما عندي ما شاء الله من كتابات، معناه يجي 100 أغنى، 100 قصيدة شعر. قصيدة تتغنى. مشارك في المهرجان الدولي للشعر بشهادة شعراء من نيجيريا، من الجزائر، من مساعد رئيس اتحاد الكتاب العرب. أكيد متحصل على جوائز. وهو كذلك. وعندي نقول كحب الأم للولد، كحب الطير للرغد، كحب الروح للجسد، أحبك أنت يا بلدي، أحبك أنت يا قدري، أحبك أنت من صغري، أحبك لما لا أدري، وحق الواحد الأحد، أحبك أنت يا بلدي. يا روح الروح أفديك بعمري لو ذا يرضيك، إلهي ربي يحميك من الأعداء للأبد، أحبك أنت يا بلدي. بارك الله فيكم وربي يجزيكم خير إن شاء الله. من وقت إيش الشعر ذي؟ نكتب الشعر قلت كان يجي 45 سنة عندي ما شاء الله. يعني من أنت ما زلت صغير؟ شاب صغير. عندي التصور مع سي عبد الباري عطوان في المهرجان الدولي للشعر.
نحب نوريكم حاجة. هذه أنا وسي عبد البري عطوان المفكر الفلسطيني، قرأت لها قصيدة على فلسطين الحبيبة. أي نجم سمعنا منها؟ نقول نعود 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 الأرض والحدود، في العبارة الحرة، في الكلمة المرة، في الكرة في الفرة، في حد ما لحدود، نعود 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 في غصن الزيتون، في زهر الليمون، في عاشق مجنون، في رصاصة في بارود، نعود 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 في حجرة في الواد، في جمرة في الرماد، في سهو الجواد، في العيون السود، نعود نعود نعود. بارك الله فيكم. مسيو انت مشهور في توزر غاديكا؟ معروف معروف توزر الجريدي، من اهل الجريد. يعرفوك غاديكا اللي انت شاعر كبير؟ يعرفوني اللي انا شاعر، سمني شكون اللي يعرفني. وعلى كل حال يعرفوني، معروف جلال، معروف في توزر، في جريد معروف. في الجنوب عنده قيمة الشعر أكثر، معناها يهتموا بالشعر. تاع الشعر، احنا احنا بلاد الشعر، احنا بلاد الشعر. نقول مثلا نقول نفسي عزيزة وغالية، نفسي عزيزة وغالية، ما تبغي كان العز وهم الرخيصة، باينة تتلاح وما تهتز. نفسي عزيزة عليا مطيق حتى ذي، ولو يوم كادوا عليا للخايبة نتلز. نفسي عزيزة وغالية ما تبغي كان العز، نفسي ما تقبل هون من حد مهما يكون، لا يوم عن تهون مهما الرخيص يلز. نفسي عزيزة وغالية ما تبغي كان العز. يعطيك الصحة يا ربي يعزك.